كيف تستعد لشهر رمضان من الآن؟ رمضان شهر الخير على الأبواب، وإن شاء الله تمر عليكم أيامه ولياليه بصحة وعافية وقبول الأعمال. إحنا العراقيين بحكم عاداتنا وتقاليدنا بشهر رمضان المبارك نحب الأكل وتكثر به العزايم، وبنفس الوقت نتذكر أمواتنا ونوزع ثوابات، وبهيج حالة راح تصير خسائر هواي، وممكن يروح شي تلف ويصير ضغط على جيبك وميزانيتك، خاصة وراك عيد وتجهيزات. تقدر هسه تلزم ورقة وقلم وتحسب صرفياتك، وتقسم الطبخات حسب الأيام، وتحسب إيش كم مرة تسوي عزيمة أو توزع ثواب، توخر منهم الأيام اللي راح تنعزم بيها. راح تطلع بنتيجة حلوة وتحافظ على نسبة طبيعية من الخسائر، راح تصير أرباح. وأيضا لا تنسى إذا تحب تسوي سلة غذائية، وخاصة أصحاب الرواتب، سلة ب15,000 أو 20,000 دفعا للبلاء، وتفرح بها عائلة فقيرة أو يتيم. وبالنهاية تقدر تقلب صفحة وتكتب قائمة بالحاجات اللي تحتاجها لكل فعاليات رمضان المبارك، وخلي رقم معين مثلا 100,000 أو 200,000 أو أكثر إذا الحال يسمح. خلي القائمة بجيبك وروح للسوق، شوف الأسعار ولا تستعجل وتشتري. احنا بمول أهل الخير نادر نقدم عروض وتخفيضات مو طبيعية بالأسعار، من تقارنها بأسعار السوق تحس نفسك ربحان، لأن راح توفر هواي من راتبك. وبعد شغلة حلوة هنفكر بيها، عندنا مهرجان شهر الخير ويانا غير، تشتري ب10,000 وتدخل القرعة على 10 جوائز أسبوعية، وأيضا 25 جائزة شهرية، وراح يبقى اسمك ويانا دائما، وحظوظك بالحصول على الهدية مستمر. مول أهل الخير نادر، الحلة نادر الثانية، الشارع الخدمي.